أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عم قدمك حدثي فلا أنا وأشرق سلطان نور وجهك فأضاء هيكل بشريتي ولا سواك فما دام مني فبدوامك وما فنى عني فبرؤيتي إياي وأنت الدائم لا إله إلا أنت أسألك بالألف إذا تقدمت وبالهاء إذا تأخرت وبالهاء مني إذا انقلبت لاما أن تفنيني بك عني حتى تلتحق الصفة بالصفة وتقع الرابطة بالذات لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والحمد لله وحده. إلهي عم قدمك حدثي فلا أنا وأشرق سلطان نور وجهك فأضاء هيكل بشريتي ولا سواك فما دام مني فبدوامك وما فنى عني فبرؤيتي إياي وأنت الدائم لا إله إلا أنت
أسألك بالألف إذا تقدمت وبالهاء إذا تأخرت وبالهاء مني إذا انقلبت لاما أن تفنيني بك عني حتى تلتحق الصفة بالصفة وتقع الرابطة بالذات. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله وحده. إلهي عم قدمك حدثي فلا أنا وأشرق سلطان نور وجهك فأضاء هيكل بشريتي ولا سواك فما دام مني فبدوامك وما فنى عني فبرؤيتي إياي وأنت الدائم. لا إله إلا أنت أسألك بالألف إذا تقدمت وبالهاء إذا تأخرت وبالهاء مني إذا انقلبت لاما أن تفنيني بك عني حتى تلتحق الصفة بالصفة وتقع الرابطة بالذات. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى
وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والحمد لله وحده.